חלסת קורס בניית ציפורניים ב-CND וחוצות המפרץ. אני כתיר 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 מבסוטה ומש מסתקה אם חלסת קורס ומש חב חלס קורס לאנו כתיר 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 נהניתי ותעלמת כתיר דברים אלי בכלל מפקרתיש פיהם קבל. אם זה מבחינת יעני לחומרים, לחומר נפסו, فيش ولا اي حساسيه لاي بني ادم اشتغلوا على خمرين خيمي اللي ما تعملش حساسيه للي بتعمل اظافر والاخوت والكورس اللي معلمه مشكعه كثير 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 في الاناشيم وبيعلموا اللي بيعلموا البخوره اللي بدها تيجي تتعلم من اشياء صغيره للاشياء الكبيره زي مثلا مخلوط كل شيء كشور للسيبورنايم اللي هاي الاشياء انا ما تعلمتهاش بخلال وما عرفتهاش قبل اللي البتيخوت اللي لازم نعوض فيها مخنات كليم وخيطيم وكل هاي الدوارين اللي الخمرين اخي طوبين في سي ان دي. انا خلصت الكورس وبلشت اشتغل اسا جديد وانا بس مشتمشت في الخمرين شل سي ان دي لانه كتير طبيب وفيش الهن قليل جوالة لأي حدا وغير عن هيك كمان الواحد في العبداء بشعر انه يشوف كيف الاخوت تبعت هاي الخمرين. يعني انا جربت اشي رخيص جربت اشي من الحفرة هاي اين ما نهشبوت كودي بقول اللي انا بتسيحه لكل واحده بدها تتعلم بنيات سيبورنايم تيجي تبدوك لفخوت تبدوك في سي ان دي شو افشار ايش هم بيعطوا قديش هم مشكعين بمخنات خمرين بمخنات كل شيء وبشوت انا متسيحه لكل واحده اذا كل واحده بدها تتسليح في العيسك هذا تيجي على سي ان دي لانه بتوخ التسليح تدا